السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا رب تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. البنات خرجت اليوم، ايوا مشيت تقدي، خرجت بعدا مشيت للمدينة ودارت وجيت شريت شي حاجات من المدينة، ومنين جيت تقديت معايا داكشي اللي خصني. جبت فلفل الحارة وعجبتني هاد الفلفله الصفراء، هزيت عليها هادشي كله بدرهم. جيت ندير العدس وتشهيته بالخضره، وهادي كتجي زوينة في العدس. وهنايا مطيشه 160، شريت نص كيلو، هادي زوينة، هادي اللي كتكون هكا طويلة كتكون حلوة ما فيهاش الزريعه، حتى الزريعه ديالها كتكون حلوة. واحد نص كيلو ديال الخوخ، الخوخ كيدير 10 دراهم، نص كيلو ب5 دراهم، زوين وطايب وحلو. جبت هنايا واحد درهم ديال الخميره، غندير البطبوط ان شاء الله ديال القمح حتى العشية ونشاركو معكم. صافي. وجبت هنايا واحد خبز، جبت 3 ديال الخبيزات صغار وحده كبيرة، هادو ب10 دريال 3، وحده كبيرة باركه، هذا راه كافينا الغدا. وشريت هنايا هاد الهريسه حيت ما لقيتش في الاول الحار، وشريت الهريسه صافي. وهنا النخاله، نص كيلو ديال النخاله بحال ديك الحمراء، هي مطحونه شي شوية دقيقة، نص كيلو ب3 دراهم، 120، 6 دراهم الكيلو. وهنايا خديت هادو بلاتي نحل، هنا خديت هادو تشهيتهم، لقيت داك مول الحلوة اللي كاين هكا في السويقه هنايا تيبيعوهم درهم الوحدة. عرفتو مع خرجت بلا فطور، بغيت نفطر دابا، ما بغيتش ناكل الخبز، بغيت ناكل غير هادو صافي. هادشي اللي كاين البنات. يلا المهم غادي نفطر ونرجع معكم ان شاء الله. راه فطرت الصباح، شربت الحسوه ومشيت. يلا الله يعاونكم، ترجع معكم. صافي رجعت كل حاجة لبلاصتها، وجيت هنا بغيت نصايب العدس. العدس راه ماشي شوية اللي درت، راه درت العرام فين تاكل القبيلة، انا غير جوجات ودرت العرام ديال العدس. المهم غادي نقية وغادي نخلي كلشي حدايا حتى نغسل كلشي في خطره وحده. ايوا راكم عارفيني دائما مع البساطة، الله يخلينا دائما بساطة، خلينا على صبغتنا يا ربي. ايوا هادشي اللي كاين. المهم نقيتو وغادي نجلس فوق هاد الكرسي حتى غنقي كلشي، عاد غادي نوقف وقفه وحده وغادي ندخل الكوزينة. كما قلت لكم الكوزينة هي صغيرة، ما تقدرش، ما عنديش ال potager فين نشقى، داكشي علاش كنجلس هنايا دائما. واخا بيني وبينكم انا الخدمة ديال الجلاس فوق الكرسي راه ما كتعجبنيش، ولكن اش غندير، نعديو ونسلكو ال congé بحال جالسين في المخيم ماشي مشكل. صافي نقيت تما بصيل والثومه، غندير واحد الثومه نيت كبيرة. وهذيك الفيتا، عرفتوا هاد اللفت الصفرا واخا ما جاتنيش كي بغيتها في العدس، ماشي ديك بحال شارفه ما طرياش، المهم درتها وجات قاصحة، ماشي ديك الفيتا اللي كديري كتجي كي الزبدة، عرفتوا كي كتجي ديك اللي هاد الصفرا ملي كتكون طرية وكطيب كتجي بحال الزبدة، عرفتوا كتعطي واحد البنه يا سلام. مع القرعة الحمراء وخيزو، ما عنديش القرعة الحمراء، درت غير خيزو واللفت في العدس صافي. ما درت فيه لا لحم لا والو، كنت غنجيب الحوت اليوم ما كاينش، مالي الحوت السبت اليوم ما كاينينش. المهم ما لقيتهمش في السويقه، واحد تيكون باب الدرب غير هنايا ما كاينش حتى هو، ما عرفتش علاش اليوم بالضبط ما فهمتش. ولكن صافي درت العدس في بالي غناكل العدس، ان الجو صباح ديال العدس الصباح واحد الجو واش غنقول لكم بارد والشمس ما كايناش والجو ديال الشتا والبرد، قلت انا كاع غتصب الشتا ساعة والو ما كايناش الشتا. ايوا صافي غادي نقطع كلشي هادشي كما قلت لكم، غير اللفت وخيزومه اللي قطعت، داكشي الاخر كله غنحكو في الكوكوط. ندخل بعدا غنغسل هادشي كامل وها نتوما معايا. معايا الفيديو حتى الاخير، وما تنساوش ديال like. الفيديو راه طويل بزاف، ولكن نقصتو قسمته على جوج باش ما يجيكمش ممل. المهم تغديت، مورا الغدا خرجت واحد الخريجه زوينة، ولكن غادي ندير لكم vlog بوحديتو ان شاء الله. صافي رميت العدس، انا ما تنشحر ما حتى شي حاجة، كندير العدس رميت عليه ديك الخضيره من بعد ما غسلتها. غادي نحك عليه البصله والثومه ومطيشه، وغادي ندير كلشي في خطره، وغندير العطريه والربيع كلشي، وغادي نسد ومطيشه الحك وكلشي، وغادي نسد. صافي هنايا كنحك البصله، ما غاديش نحكها كاملة، غنخلي فيها واحد الربيعه هكا شلاضه وصافي. غادي تجيكم الاضاءة ماشي هي هذيك، لان منعكسه بحال ما فهمتش كاع كي غنقول لكم، واقفة في العكس ديال البوله، يعني معاكسة انا البلاصة فين واقفة انايا تنضرك الضو، تنضرك البوله، فهمتوني؟ نتمنى تفهموني. صافي شعلت، غادي ندير الزيت، وراني درت زيت الزيتون، ما وريتكمش، درتها حتى الاخر، ودرت الابزار، وغندير الخرقوم البلدي، وغندير الكمون، وغندير سكينجبير. بعض المرات كنديرو، بعض المرات ما كنديروش، هو ماشي ضروري في العدس وفي اللوبيا ماشي ضروري سكينجبير. ودرت التحميره، وغادي ندير واحد الطامة ديال الزعفران، غير نصها غندير غير شوية. درت الملحة. صافي هذه هي الطريقة ديالي في العدس، انا ما كنشحروش وكيجي بنين وزوين. واخا نبغي امتى كنشحرو، ملي كنبغي ندير الكرداس ولا القديد، عاد باش كنسد عليه واحد شوية عاد كنرمي العدس، حيت العدس دغيا دغيا كيطيب، خصوصا الا كان هاد العدس ديال النيلو دغيا كيطيب. اما القديد والكرداس كياخذ شوية طيب، كنشحر وكنسد عليه واحد شوية عاد كنرمي العدس. صافي هنايا مطيشه ديال الحك راه جبدتها، حيت déjà هزيت منها، شوفوا غطيتها هي بالميكا. غنعاود نزيد عليها الزيت من الفوق باش ما تخسرش، باش ما تصوفش، وغنرجعها للثلاجه. كنديرهاش هي في الفريكو، كنديرها في الثلاجة لتحت. صافي تما راني جبت شوية ديال الخس وواحد الخيارة، غادي نغسلهم بالخل، وغادي نمشي نجلس نصايب شليضه. صافي هنا غادي نبلل الماء الكافي، درت 4 الكيسان من هادو، وغادي نسد. ملي غادي يطيب غيجي في القياس. المهم غادي نسد وغادي نحسب، ندير حسابي مع البوطه باش ما يتحرقش. وصافي صافي هنايا راه رجعت ثاني لبلايصتي، وجيت بغيت نقاد هنايا شلاضه ديال الخيار ومطيشه، كتجي زوينة هكا مع القطاني. الخيار ومطيشه والبصله والخس كتجي زوينة. انا ما كان انا عزيز عليا انا الشلاضه اللي ما تكونش طايبه هكا زوينة خضرا، انا ما كانتش طايبه. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم قلت نرجع معكم للروتين البسيط، روتيناتي البسيطة اللي كنشارك معكم دائما، واللي اي بيت مغربي يعني بسيط، الناس اللي بحالنا راه هكا كيعيشوا الحياة بلا ما نكذبوا على بعضياتنا. خليونا من دوك الناس اللي ديال ال high class، هذوك ما كنهضروش عليهم، هذوك بوحدهم وروتيناتهم بوحدهم. الله يزيدهم والله يعطينا من فضله يا ربي، ترزقنا من فضلك يا ربي. هادشي اللي كاين الحمد لله. حتى دابا الحمد لله والشكر لله على كل شيء. صافي هنا غنصايب هاد الشلاضه كما قلت لكم، وغادي صافي ما شاركتهاش معكم، درت عليها sauce vinaigrette اللي معروفة، البزار والملحه والخل والزيت وصافي. المهم كما قلت لكم راني تغديت هنايا وخرجت، عرفتوا راه خرجتني واحد الخريجه ما نقول لكمش. ودابا راه كنمونطي معكم الفيديو وعينيا تسدو مسدودين، بغيت غير الناس، ولكن خصني نخوي التليفون، خصني نمونطي الفيديو باش نحطو في الخاص باش يخوى ليا التليفون. المهم هنايا جيت نغسل هاد المعينات هادو، غسلتهم وجلست واحد ربع ساعة ولا. ما كايناش صافي. وحطيت الغدا تغدينا. هادشي اللي كاين البنات، نتمنىكم تشجعوني بال like واشتراك. اللي مازال ما اشتركش، لاول مرة كيشوف القناة يدير ليا اشتراك، يشترك معايا في القناة ويفعل الجرس باش فين ما حطيت شي فيديو جديد يوصلكم الاشعار وتشوفوه. وعاونوني باللايكات باش اليوتيوب حتى هو يبارطاجي ليا الفيديوهات، يقترحهم على الناس وحدين اخرين، ونزيدو نكبروا هاد القناة فضلا وليس امرا بطبيعة الحال. شوفوا راه الترمه ما عرفتش كيفاش نغسلهم انا. هاد الشويريجه هاديك، هاد الكويزينه هادي ما نعرف نغسل فيها لا ماعن لا نشقى فيها لا حتى حاجة، حيت مالين هاد الدار هادي اللي بناوها زعما ماليها دايرين فيها الشاريج ديال فيه جوج شويريجات وال potager ما كاينش. نتوما عمركم شفتوا هادي؟ عوض يديروا غير شويريجه صغيرة ويخليو الجهة الاخرى اللي فيها الشويريجات الثانية تبقى هكا فين تحطي الا بغيتي تقطعي شي حاجة. فين هما دايرين نيشان كلها شويريجات، جوج شويريجات وديك البليصه فاش كاينه الشبكة صافي. هادشي اللي كاين، يعني ما كاينش فين تحطي تقطعي شي حاجة ولا ديري شي حاجة. ايوا ماشي مشكل. انتما راه تلفت، ما عرفت كي ندير، ما عرفتش كيفاش نغسل الماعن. صافي غسلت هادي كان فيها الروز ديال البارح، حيت ملي جينا هكا من جامع الفنا، حيت مشيت لجامع الفنا في الصباح وتقدينا. المهم ملي جينا كان فينا الجوع وكلينا الروز خوي صافي، خويت دوك الماعن وغسلتهم. ما عرفت كاش نقول لكم والله تلفت. زعما خويت الكاميله ديال الروز بمرة. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. والولاد تا هما صافي هادشي اللي كاين. يلاه وهذه هي غديوتنا ديال، هذه هي غديوتنا ديال اليوم، العدس والشليضه شوية ديال ال dessert. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. والسلام عليكم، خليت لكم الراحة.